اهلا بكم البنات، شنو احوالكم؟ لاباس عليكم؟ رجعت لكم فيديو جديد. حبيت نحضر معاكم القهوة نتاع العشية نتاعي كما متعوده بها. هذا الوقت بتاعي نتاع الشربان نتاع القهوه، وديما القهوة نحط معاها اي حاجة اللي كتب من ربي عندي موجود في الدار. ما نكذبش عليكم، اليوم فرحانة برشا، واليوم مرتاحه. قلت خليني نصور معاكم فيديو تاع القهوه. هاي حطيت القهوه، عملتها على الطريقة التركيه. هي déjà قهوة تركيه على الطريقة التركيه، معناها حطيت كل شيء في البارد، وهاني قاعدة نطيب فيها لهنا. نطيبها بدت تغلى، غلت الغلوه الاولى، هاي الغلوه الثانية. ها هي فاضت القهوه، نحطها تو لهنا. اذا كان قاعدين تسمعوا في الحس، راهي سيلين تو قاعدة تلعب بالسكوتير نتاعها، هذاك علاش الحس وصلكم. خلينا نكملوا شنو باش نحطوا، شنو باش نقرر، شنو باش ناكل شنو لا، خاطر عندي النوع هذا من الكرابيه التركية، وعندي شوية شوكولاتة وباش نوريهم لكم. عندي لهنا المخزن متاعي ومتاع سيلين، معناها مش كان بتاعي، لا، اغلبية الحاجات بتاع سيلين. خلينا نشوف شنو نختار. انا بطبيعتي ما ناكلوش هذا تاع سيلين. ها هم الحاجات هذه مثلا الشوكولاتة نحبها تادل، هذوما الباليك كراكير والبيعات هذه كلها بتاع سيلين مش بتاعي، خليها على شيرة. هذه نجم ناكلها شو اسمه البوب كيك. هذوما الصغيرونات بتاع سيلين. عندك هذه بتاع سيلين التشابو كراكير، وهالباكويت هذوما بتاع الحليب الموز بتاع سيلين. Déjà تحبهم، مصورة فيهم معرفش الأميرة ولا شنو الحصيل. سيلين ما تحبش يجي هذا، ما تحبش نولي أنا نشربو أنا يجي. هنحط نعمل به جو. بالنسبة لي يا إما ناكل هكا وإلا هكا وإلا الشوكولاتة هذه. اهو حاسيلو شو اسمه الواحد هذا المنظم هذا خاص بيه وبسيلين. معناها كل نهار ونهارها ولا كل مرة وكيفاش. المهم شني، نسيت الشوكولاتة ما جبتهاش. خليني نجبد كعبتين شوكولاتة لي أنا، ونقوم نخبيهم باش نشرب العصير. باهي. عندي هالوحيدة هذه ديما هذه عملتها لروحي، راهي ماشي عملتها للضيوف. هذه نحبها، معناها هذه حاجة خاصة بيا نقدم فيها شنو باش ناكل فيه، حلو ولا حتى حاجة مالحة. حتى أنا راني يلزمني ندلل روحي، معناها مش كان الضيوف يدللوا رواحهم. هاي الكرابية الحاضرة. عرفتوا كما في تونس صابليتو ظلك من داخل فيها حاجة. توا نجبد عندي الفناجيل حطيتهم لهنا الفوق. خليني نجبد طيب. ونمشوا توا للصالة، تبعوني. الحصول البنات، هاني كملت القعدة بتاعي وقهوتي، ها هي الكل، وهاني باش نمشي توا للصالة. هاني نوريكم القعدة في الصالة. هنا البنات جيت للصالة، هاني باش نتفرج على المسلسل و سيرين هاي تغني. الحصيل هاني باش نمشي توا نقعد غاديكا نشرب قهوتي. ونقعد نتفرج على المسلسل، وفي نفس الوقت هاني نشوف السنين كيفاش تلعب قدامي في الصالة. هذه هي البنات القعدة متاعي، حبيت ان نوريكم القعدة ونبارتاجي معاكم. بالطبيعة لازم اللمسة متاع سيلين، وكما تعرفوا اي صغير تحطي حاجة وما يخليكش لا تصوري في عقلك ولا حتى شيء في عقلك. يا بنتي نقولها خليني نصور الساعة يا ماما، خليني نصور ومن بعد نعطيك. قالت لك لا، الا ما نهز، الا ما نحط اللمسة متاعي متاع ايدي في الطبق. قالت لك ايش بيكي، ايش بيكي رجعتها؟ ما عجبتكش يا حايده. هاي هزي هزي ماما هزي، حتى انت عندك يا ماما، حتى انت عندك الحلويات والواحد لما حالة من نعطي فيها كما يقولوا بالقانون. اما كما تعرفوا الصغار لا قانون لا والو. الحاصل البنات، هيا ان شاء الله نخليكم، ان شاء الله نهاركم زين. حبيت نشارك معاكم كيفاش نحضر القهوة متاعي، وبالنسبة للقهوة متاعي راني يوميا نحضرها على هالطريقة. كما اي مراة تحب هكا تدلل روحها كما نقولوا، وراهو كل يوم شنو كتب من ربي نحط، يعني مش نفس الحاجة اللي نحطها، اما ديما نحط حاجة حلوة مع القهوة. هيا توا نخليكم، نقول لكم bye bye بسلامه. قولي بسلامه سيلين، قولي bye bye بسلامه. bye bye بسلامه.